السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي الأعزاء متابعين قناة Arabic SketchUp، نبدأ الفيديو معنا بالصلاة على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمين. النهاردة الفيديو بتاعنا بالظبط فيديو بسيط جدا، من خلالها أقدر أعمل كنترول بالظبط لخطوط كنترول بتاعي وآخد لوكيشن بالظبط معين من الخريطة الموجودة على السكتش أب. طبعا زي ما احنا عارفين معظم الناس كلها اللي بتشتغل في مشاريع التخرج بتاعتهم أو بتشتغل في أي مشروع عايز تاخد مثلا منطقة معينة بتجيبهم كلها، سواء حتى اللي شغالين ماكس ريفيت اي حاجه، فبيضطروا انهم يدخلوا على برنامج السكتش اب ويجيبوها. وانا هقول لك ازاي النهارده في كذا دقيقه. اول حاجه ندخل على قائمه فايل، هلاقي حاجه اسمها يو لوكيشن، اعمل اد لوكيشن. طبعا قبل ما اعمل اد لوكيشن، اول ما افتح اد لوكيشن هضطر بالظبط ان انا اسجل دخول على الموقع ده، اسجل دخول السكتش اب. فقبل ما ادخل السكتش اب بعمل هنا بدخل على 3 دي وير هاوس، ومن هنا بالظبط كده هتلاقي حاجه اسمها تسجيل دخول، فبسجل دخول من هنا بالظبط. تمام. ثم بعد ما اسجل دخول اروح داخل على فايل لوكيشن اد لوكيشن. اوكي دخلت على اد لوكيشن. ده كده لوكيشن بتاع مصر عامه في العموم، اكتب هنا اي حته انت عايزها هيجي لك بالظبط اللوكيشن بتاعها. تمام شايفين اهوت فرع فين؟ لا لسه ما جبناش فرع ده رشيد الصراحه. المنيره. تمام. انت لو كتبت ايجيبت فوق هتظهر لك ايجيبت، احنا اصلا في مصر كايرو. تمام. والخريطه واضحه وجميله الصراحه. فمثلا ده ارض المشروع بتاعتي، وليكن ارض المشروع في اي مكان هنا. بروح عامل بالظبط هنا، اقدر ان انا اعمل زوم وما اعملش زوم. اروح عامل سيلكت. اما اجي هنا السيلكت اختار ديجيتال، لو انا استخدمت الثانيه هضطر ان انا يعني شاريها بفلوس او اي حاجه، فنستخدم ديجيتال. وهنا بيقول لي بالظبط انت عايز المساحه اللي انت بالظبط عايز تاخدها. فبقى قلت له بالظبط دي الارض المشروع بتاعتي، عايز اخد الحته ديت واعمل لي امبورت ليها. استنى لحظات بسيطه وعمل لي امبورت بالظبط للشكل بتاعي. اقدر من خلال الشكل بتاعي ده، لو انا هستخدم كتو دي من فوق وهرسم من فوق، اقدر مثلا اجي هنا واروح مثلا وليكن راسم اشكال وطالع بيها كانها عماير والكلام ده كله. تمام. لو انا بتكلم بقى مثلا هرسم تصميم كامل في قلب المشروع بتاعي، لو ما عملتش كده يبقى انا هضطر استخدم حاجه تانية وهي خطوط الكنترول بتاعي. اروح داخل على فايل لوكيشن واعمل شو تريم. هنلاحظ هنا ان بالظبط حصل زي حاجه. طب ايه اللي حصل بالظبط؟ ان الخريطه بتاعتي زي انكماشات. الخطوط دي بالظبط كده الانكماش بتاعتي ديت هي دي الخطوط بالظبط الارتفاعات بتاعه الارض. يعني ايه؟ يعني الحته ديت في قلب الارض، المباني ديت هي اعلى حته في قلب الارض، الحته دي واطيه شويه، الحته دي واطيه، الحته دي عاليه والكلام ده. تمام. اجي هنا اروح اعمل على الفايل edit unlock وسلكت. اوكي اجي على اي طرف من هنا كده، حرف الام ودوس هنا واعمل موف لفوق بالزراير بتاعت الماوس، واطلع مثلا حوالي 20 او 20 سم عادي في 100. تمام. هي كده ده اللي حصل معايا. اقدر برضو يعني ايه فاهم اعمل اللي انا عايزه اكتر من كده ما اكترش كده. كده احنا شفنا بالظبط الخطوط بتاعت الارض طالعه عامله ازاي. في اجي هنا بالظبط على حاجه، دوس كليك يمين نختار حاجه اسمها سيكشن. امسك السيكشن من هنا وشوف انا عايز اخد سيكشن ازاي. بزراير الكيبورد يمين مثلا او شمال او فوق عشان اقدر اخد اللي عايزه. فانا دوست يمين وقلت له اقف لي هنا كده، فعمل لي سيكشن. ده السيكشن اللي هو عمله لي، ودي خطوط الكنترول بتاعي. تمام. طب انا عايز اخد السيكشن ده اعمل فيه ايه؟ ادوس اول حاجه هنا على السيكشن بتاعي، ادوس كليك يمين اعمل هيد. بعد كده عايز اقف هنا، اشوف دي تقريبا وقفتها هنا كده بالظبط، احنا تبقى هنا. اوكي. ادخل على قائمه الكاميرا. تمام. بعد كده ادخل على قائمه فايل import 2D حرف الاي واعمل export. استنى لحظات بسيطه الفيديو اتفتح اصلا، فادخل استنى لحظه بسيطه افتح الكاد معايا. اقدر ادوس كليك يمين كنترول زد قصدي،
جاي فتح معايا لحظة على ما يحمل الفايل، لان طبعا احنا طلعنا حاجات كتير قوي. ده كده هي خطوط الكنترول بتاعتي بالظبط، الشكل بتاعي عامل كده بالظبط اللي انا خدته بالظبط من هنا. اقدر مثلا بقى بعد كده وليكن اشتغل عليه تصميم سكيماكس اي حاجه، وليكن مثلا اهو اقف هنا اشتغل بقى زي ما انا عايزه. تمام. الارض بتاعتي ده كان الارض، سواء بقى احفر لها، اعمل لها اعمده، اسويها بالرمل، سواء باي حاجه، لكن دي عشان ياخد خطوط كنترول متساويه ليا في قلب السكتش اب. كده يكون خلصنا حلقه النهارده، حلقه بسيطه جدا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.